السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعود معكم هذا الفيديو هذا ديال مانجمنت دو لا فورس دو فون. باش حتى اللي باقي ما شفتش مزيان نتمنى يشد في هذا الفيديو ان شاء الله. هذا ما كاينش باللي لي اوتر فيديو اللي ديجا درت ما غاديش تستافدوا منهم، ولكن راه حتى هما مهمين. يعني هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي يبسط لكم باش تفهموا لي اوتر فيديو اللي ديجا درت. عندنا اول حاجه غادي نقراوها في لا فورس دو فون هي لا طاي اوبتيمال دو لا فورس دو فون، اولا كنقصدو بها نومبر دي فوندور او لا ريبريزونطون او لا لي كوميرسيون. هاد لا طاي اوبتيمال قلنا كنقصدو بها نحسبو النومبر ديال لي فوندور اللي كدير ديك لونتربريز اولا اللي غادي تحتاج لونتربريز باش تغياليزي دوك لي فيزيت ديال لي كليون ديالها. عندنا لا طاي اوبتيمال عندها جوج ديال لي فورميل. اول فورميل اللي هي معروفه بزاف شنو كتساوي لنا لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز، يعني لي فيزيت اللي كدير الشركه كامله كنقسموه على لي فيزيت اللي كيدير لنا ان سول فوندور، اولا لي زور كونساكري او فيزيت باغ لونتربريز، يعني عدد السوايع اللي كتخسرهم الشركه على لي فيزيت كاملين كنقسموهم على عدد السوايع اللي كيخسرهم ان سول فوندور على لي فيزيت. باش نفهموا هاد لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز مع لي فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور انا قسمتهم لكم. اول حاجه غادي نقراوها هي لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز. غنخدموا بلي اكزومبل باش تفهموا هادشي مزيان. عندنا اكزومبل 1. عندنا la société Cindybat City à Agadir distribue ses produits dans 4 grandes villes du royaume. Chaque ville est visitée par un commercial qui se rend chez les clients actuels. La répartition des secteurs est la suivante. هنايا اول حاجه كنشوفو هي كنردو لها البال شناهي هي الفريكونس ديال لي فيزيت اللي عطاونا، واش باغ اون ولا باغ موا ولا باغ كليون. اللي كيهمنا حنا هنايا في لي نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز وكنردو البال لي فريكونس دي فيزيت اللي عطاونا. هنايا عندنا لي في، عندنا نومبر دو كليون، شي مرات كيعطيو كاتيجوري ديال لي كليون مثلا ا بي سي، ماشي مهم. اللي كيهمنا حنا هو نومبر دو كليون مع الفريكونس ديال الفيزيت ديال باغ كليون اي باغ اون ولا باغ موا على حساب معطيات. هنايا عطاونا ديال الفريكونس دي فيزيت باغ اون. هادي هي اسهل حاجه. حنا شنو كناخدو اولا شنو بغينا نعرفو؟ بغينا نعرفو مثلا نومبر دو فيزيت اللي كيديروا لنا لي كليون ديال الرشيديه في العام، يعني بالنسبه شحال من فيزيت كيديروا لنا لي كليون ديال الرشيديه لونتربريز في العام. حنا عندنا 200 كليون اللي كيجيها 200 كليون، وكل كليون كيدير لها 6 ديال لي فيزيت في العام. الا بغينا نعرفو التوتال كنديرو 6 مضروبه في 200 باش كتعطيك 1200 فيزيت باغ اون بالنسبه الرشيديه. بالنسبه لكازا كناخدو 5 اللي هو فريكونس دو فيزيت باغ اون كنضربوه في 100 كتعطينا 500 فيزيت. كذلك صالي 4 مضروبه في 50 داخله 40 مضروبه في 7. هادو ديال لي كليون. حنا كنعرفو مثلا بالنسبه لونتربريز ابار لي كليون اللي هما لي كليون اكتويل ديالها كيكونوا كذلك حتى لي بروسبكسيون اولا لي بروسبكت، يعني دوك لي بروسبكت حتى هما خصنا نحسبوا لي فيزيت ديالهم باش نزيدوهم على لي فيزيت اكتيل اللي هما ديال لي كليون ديال دوك شاك في. بالنسبه للبروسبكسيون شنو عطاونا؟ ماشي بالضروره ديما كتكون بروسبكسيون، حنا كنمشيو غير على حسب المعطيات اللي عطاونا. هنا عطاونا قالك لي كوميرسيون رياليز 500 بروسبكت باغ اون فيزيتي اون فوا باغ اون، يعني هاد 500 ديال البروسبكت كيديروا لنا اون فوا باغ اون، يعني كيجي عندنا مره واحده في العام. يعني الا بغينا نعرفو النومبر دو فيزيت ديالهم كنديرو 500 مضروبه في واحد كتعطينا 500 فيزيت. باش نحسبو لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز توتال، كما كتشوفوا هنايا السوليسيون درنا الرشيديه 200 مضروبه في 6، كازا 100 مضروبه في 5، صالي 50 في 4 داخله 40 في 7. لي فيزيت ديال البروسبكت درنا 500 مضروبه في واحد. التوتال دي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز هو 1200 زائد 500 زائد 200 زائد 280 زائد 500 عطاتنا 2680. هادي هي الكا الاول ديال لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز. غنشوفو اوتر اكزومبل.
عندنا تقريبا دو اكزامبل اللي كيحطو، يا اما كيحطو لنا ديك لي فريكونس دو فيزيت باغ اون، اولا كيعطيونا ديال باغ موا اولا باغ سومي. دونك كيما كتلاحظوا هنايا قالك il vous remet les données suivantes. بالنسبه لي كاتيجوري دو كليون عندنا ا بي سي دي او، عندنا نومبر دو كليون ان بروسبكت شحال 24 بالنسبه ل كما كنقولوا اللي كيهمنا بزاف حنا هو الفريكونس دو فيزيت. شنو عطاونا هنايا؟ عطاونا كليون افور بوتونسييل او اشيفر دافير امبورطون، يعني هاد الكليون هادو هما اللي مهمين عندنا، كيطلعوا لنا الشيفر دافير ديالنا. قال لك شحال كيديروا؟ قال لك فيزيتي شاك سومين، يعني كل كليون كيدير لنا اون فيزيت باغ سومين. يعني حنا شحال عندنا من سيمانه في العام؟ عندنا 52 سومين. يعني الا بغينا نعرفوا شحال من نومبر دو فيزيت اللي كيدير لنا ان كليون في العام، كناخذوا 52 سومين كنضربوها في اون فيزيت، لحقاش قال لك كيدير لنا مره واحده في السيمانه، يعني 52 فيزيت بالنسبه لكل كليون. دونك الا بغينا نعرفوا الطوطال ديال لي فيزيت بالنسبه لكاتيجوري دو كليون ا، غادي ناخذوا 24 ونضربوها في 52. بالنسبه لكاتيجوري بي عندنا نومبر دو كليون هو 40، عندنا كليون ا بوتونسييل مويا فيزيتي تو لي 15 جور، يعني كل 15 جور كيديروا لنا اون فيزيت. الا بغينا نعرفوا حنايا شحال من فيزيت كيدير لنا في العام، كاينين جوج طرق. دونك الطريقه الاولى هي ناخذوا ديك 52 سومين اللي عندنا في العام نضربوها في 7 ايام باش يعطينا نومبر دو جور دوطال، ونقسموه على 15 جور باش يعطينا نومبر دي فيزيت اللي كيدير لنا هاد كاتيجوري بي في العام، غتعطينا 24 فيزيت لكل كليون. اولا نديرو الطريقه الثانيه اللي هي شحال من 15 جور عندنا في الشهر، يعني الشهر فيه 30 يوم، دونك عندنا دو فوا كل شهر كيدير لنا دو فوا، يعني شحال جاتها في العام؟ غادي نديرو جوج مضروبه في 12 غتعطينا 24. دونك بالنسبه للسي قال لك بيتي كليون فيزيتي تو لي دو موا، يعني هاد بالنسبه للسي قال لك كيديروا لنا كل فيزيت في شهرين، يعني الشهرين الاولى يدير لنا فيزيت، الشهرين الثانيه فيزيت، الشهرين الثالثه فيزيت. حنا باش نعرفوا شحال من دو موا كاينه في العام سهله، كناخذوا 12 كنقسموها على جوج كتعطينا 6، يعني 6 ديال لي فيزيت في العام اللي كيديروا لنا هاد الكليون ديال السي. الا بغينا نعرفوا الطوطال ديالهم غناخذوا 53 نضربوها 6. بالنسبه للكاتيجوري دي قال لك اوتر كليون فيزيتي تو لي تريمستر، كنعرفوا بلي تريمستر هي 3 موا، دونك شحال من 3 موا كاينه في العام؟ كناخذوا ديك 12 كنقسموها على 3 كتعطينا 4 فوا، يعني كيديروا لنا 4 فيزيت في العام بالنسبه لهاد لي كليون دي. دونك الا بغينا نعرفوا الطوطال غناخذوا 4 نضربوها في 120. دونك اخر كاتيجوري اللي هي ا قال لك هادو لي بروسبكت، قال لك كيدير لنا فيزيتي اون فوا دون لاني، يعني مره واحده كيجيو عندنا في العام. دونك الا بغينا نعرفوا الطوطال ديالهم غناخذوا 1 مضروبه في 84. دونك كما كتشوفوا هنايا الجواب لو نومبر فيزيت انيال توتال كي رياليز بار لونتربريز هو 3090 فيزيت. دونك كما كتلاحظوا هنا لي كالكول 24 52 40 مضروبه في 24، هي الطريقه اللي قلت لكم 52 مضروبه في 7 مقسومه على 15. اولا نديرو عندنا 15 جور فيها جوج مرات في الشهر، وعندنا حنا 12 شهر يعني جوج في 12 تعطينا 24. دونك 40 مضروبه في 24 53 مضروبه في 6 120 مضروبه في 4 84 مضروبه في 1. يعني اللي خصكم تردوا له البال في هاد لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز باغ اون هو الفريكونس ديال الفيزيت باش عطاوكم، يا اما كيعطيوكم ديريكت لي فيزيت كي رياليز باغ اون اولا فريكونس دي فيزيت باغ اون، اولا كيعطيوكم بحال هاد الشكل باغ سومين اولا باغ موا اولا تو لي دو موا اولا باغ تريمستر. يعني هنايا خصنا نحسبوا الفريكونس ديالهم باغ اون عاد باش نديرو الضرب. دونك هاد بالنسبه لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز. دابا خصنا نحسبوا اولا نعرفوا كيفاش كنحسبوا لي فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور، يعني بغينا نعرفوا شحال من فيزيت كيدير لنا ان سول فوندور. عندنا دو كا تمرين فاش كيعطيونا لا ديغي دون فيزيت اولا كيعطيونا شحال كي رياليزي هاد الفوندور من فيزيت في النهار، يعني نومبر دو فيزيت باغ جور. كيعطيوكم النيت هادي هي اللي سهله، كيقول لك بلي راه كيرياليزي مثلا 3 ديال لي فيزيت باغ جور، يعني هادي هي السهله. وكاين عندنا عاوتاني ملي كيعطيوكم لا ديغي دون فيزيت.
دونك حنا غنخدموهم بجوج باش تفهموا كيفاش كتخدم. اول حاجه نخدمو ديال نومبر دو فيزيت باغ جور اللي هي كتكون سهله. هنايا بالنسبه لهاد لافورس دو فونت كنصيحه تبقاو تكتبوا المعطيات اللي عندكم، ما تمشيوش تخدموا التمرين ديريكت، كتبوا المعطيات اللي عندكم حاجه بحاجه، لحقاش اللي ما كتبش المعطيات كما هما في الوسخ مثلا وكتب كل حاجه بوحدها، راه فاجي يجي يبقى يحسب تقدر تبان ليه شي بياج ويمشي غلط في التمرين كامل وغادي يبغي يعاود، دونك غادي يمشي له الوقت. دونك دابا نوريكم دوك لي بياج اللي كيكونوا في هاد لا فورس دوفون. دونك عندنا اكزومبل 1، نومبر دو سومي باغ اون كما كنعرفوا ديما هي 52 سومي. عندنا لي كوميرسيو بينيفيس chaque année de 5 semis congés payés, 2 semis de formation, une semaine de participation au salon national sur l'antique. Elle travaille du lundi au vendredi. Le lundi est consacré au travail administratif. Chaque commercial réalise 3 visites par jour. Donc ملي كيعطوك هاد القضيه ديال شاك كوميرسيال رياليز 3 فيزيت باغ جور، شي واخا عطيونا لا دوغي دين فيزيت ما عندنا ما نديرو بها، غنمشيو ديريكت نحسبوا لهم نومبر دو جور باش داكشي اللي لقينا نضربوه في 3. دونك باش تفهموا علاش كنقصوا هادشي دابا، عندنا 52 سومين في العام، هذه معروفه، يعني كيخدم 52، يعني في العام عندنا 52 سومين، ولكن هاد الفوندور ما يمكنش ليه يخدم 52 سيمانه كامله، يعني ضروري ما كيكون لي سومي ديال الكونجي ديال لي مالاد ديال لي فورماسيون ديال لي صالون، هادو باش تفهموا ما كيكونش مكونساكري مع لي كليون او لي فيزيت، يعني ما كيكونش متقابل معاهم. داكشي باش علاش خصنا نقصوهم، خصنا نحسبوا حنا غير لي سومين اللي كيكون كونساكري مع لي فيزيت. دونك بالنسبه لي سومين غناخدو 52، غادي نقصو منها شحال 5 سومي ديال الكونجي، نقسم منها 2 سومي ديال الفورماسيون، كذلك 1 سومين ديال الصالون. شحال عطاتنا؟ دونك 44 سومين كونساكري او فيزيت. دابا من بعد شنو خصنا نحسبو؟ خصنا نحسبو نومبر دو جور كونساكري او فيزيت. قال لك عندنا il travaille du lundi au vendredi، هي شحال؟ هي 5 جور، لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي 5 جور. وقال لك بلي لو لاندي كونساكري او ترافاي ادمينستراتيف، يعني هاد لاندي هادي ما كيكونش مكونساكري مع لي كليون، يعني كتسمى اور فيزيت، يعني ما كيكونش مقابل لي كليون. قال لك او ترافاي ادمينستراتيف شحال؟ نهار واحد. دونك الا بغينا نعرفوا شحال من نهار السيمانه كيكون مكونساكري مع لي كليون، غادي نديرو 5 ناقص 1، غتعطينا 4 جور اللي هي 4 جور باغ سومين كونساكري او فيزيت. اولا كنحسبوها ديريكت نومبر دو جور كونساكري او فيزيت باغ اون هو 44 سومين فوا 5 ناقص 1، غتعطينا 176 جور باغ اون كونساكري او فيزيت. دونك نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور، كناخدو نومبر دي جور كنضربوه في الفريكونس ديال الفيزيت باغ جور اللي هو 3 فيزيت باغ جور. داكشي باش قلتلكم هادي اللي كتكون ساهله. بالنسبه ملي كيعطيونا لا دوغي كتكون شويه طويله، دونك هنايا عطاونا 3 فيزيت، دونك ديريكت كنضربوها في نومبر دو جور، عطاتنا 528 فيزيت باغ اون. دونك هذا بالنسبه لاكزومبل 1. عندنا اكزومبل 2، قالك disponible 5 jours par semaine dont un jour et demi est réservé au travail administratif. يعني هنا شنو لاحظتو؟ ها باش كنقول لكم كتبوا المعطيات في الوسط، غتكتبوا مثلا il travaille 5 jours par semaine، ياك قالك دونت يعني داخله فيها هاد ان جور اي دومي، ان جور اي دومي هي 1.5 اي ريزيرفي دو ترافاي ادمينستراتيف. يعني هنا حنا ملي غنشوفوا هاديك ان جور اي دومي 1.5 جور اي ريزيرفي او ترافاي ادمينستراتيف، يعني خصنا نقصوا حنا من ديك 5 جور ديريكت اوتوماتيك باش نعرفوا بلي داكشي اللي بقى لنا هو اللي مكونساكري مع لي فيزيت باغ سومي. دونك عندنا سير 52 سومين باغ اون، il bénéficie de 4 semaines de congé payé. Une semaine par semestre. هنايا غتشكو عاوتاني تقولو une semaine par semestre، يعني هادي غتعاود تكتبوها في الوسط، غتكتبو 4 semaines de congé، قالك une semaine par semestre. هاد السوميستر هادي اش كتعني؟ راه كتعني بلي راه 6 موا، يعني كل سومين 6 موا كيخصها لي فورماسيون، يعني شحال من سومين في العام غتكون عندنا 2 سومين ديال لي فورماسيون كونتينيو، لحقاش قالك 1 سومين باغ سوميستر، وحنا عندنا 2 سوميستر في العام، دونك هي 2 سومين
وعندنا كذلك une semaine par trimestre. دونك هاد تريمستر كما كتعرفوا هي 3 موا، يعني كل سيمانه 3 موا كيخصوها لي ابسونس. يعني شحال من سيمانه تكون؟ غادي ناخدو 12 مقسوم على 3 غتعطينا 4. دونك 4 في 1 غتعطينا 4 سومين بوغ لي ابسون اوتوريزي. قالك رياليز اون مويان 4 فيزيت باغ جو. دونك هنايا راه باينه. دونك غنحسبو النومبر دو سومين كونساكري او فيزيت باغ اون اللي هو 52 ناقص 4 زائد 2 ديال فورماسيون زائد 4 ديال لي زابسون عطاتنا 42 سومين. دونك نومبر دو جو كونساكري او فيزيت باغ اون هو 52 مضروبه قلنا في 5 ناقص 1.5 كتعطينا 147 جو. دونك نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور هو 147 جوج مضروب في فريكونس ديال لي فيزيت باغ جور اللي هو 4 فيزيت. دونك عطاتنا 588 فيزيت باغ اون. دونك ندوزو اوتر اكزومبل اللي هو شويه طويل. كما كنقول لكم داكشي كيمشي على حساب المعطيات اللي عندكم في التمرين. déterminer le nombre de visites qui réalise par un seul vendeur. Maintenant, chaque commercial bénéficie d'un congé annuel de 3 semaines et 20 jours de formation. Les jours vérifiés sont l'ordre de 17 jours. La semaine du commercial est répartie comme suit. Il travaille du lundi au vendredi. Donc, دابا هنايا غادي نمشيو كما كنحاول انا نخدم. غنشد الورقه الوسخ غادي نكتب 3 سومين كونجي 20 jours de formation 17 jours de jours vérifiés. Il travaille du lundi au vendredi. Le samedi il travaille le matin. يعني كيخدموا من الاثنين حتى الجمعة هي 5 جور وكيخدموا السبت غير الصباح. يعني شحال هي 5.5 جور هي 5 ايام ونص 5.5 جور. Le lundi matin le lundi matin et le jeudi matin. يعني شحال le lundi matin مع le jeudi matin راه نهار هذا sont consacrés à la prospection. Donc, غادي تكتبوا un jour consacré à la prospection. قال لك le mercredi après midi est réservé au travail administratif. يعني العشية ديال الأربع ما كيخدموش consacré لي فيزيت كيخدموا travail administratif. يعني عندنا واحد نص نهار غنزيدو على ديك واحد جور ديال لي بروسبكسيون. وعندنا كذلك لو سامدي اي كونساكري ا لانيماسيون اي او صالون. ردوا البال هنايا لو سامدي واخا كتبوا لنا هنا لو سامدي يعني حنا كنخدموا السبت غير الصباح ياك. يعني هاد لو سامدي حتى هو يتحسب غير الصباح يعني يتحسب غير نص نهار. دوك انا ناخذ ديك النهار ديال لا بروسبكسيون نزيد عليها نص نهار ديال ادمينستراتيف ونزيدو عليها نص نهار ديال لانيماسيون. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 2 جور. هاد 2 جور ما كيكونش مكونساكري مع لي فيزيت. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نقصوها من لي جور طرافاي باغ سومين اللي هو 5.5. دونك قالك لو ريست دو لا سومين اي ديديي او فيزيت كليون. دون شاك دومي جورني اون بو فيزيتي 2 كليون. قالك كل نص نهار كيجيو عنده 2 كليون. يعني اش كتعني؟ كتعني 2 فيزيت. يعني كل 2 كليون كيديروا لنا 2 فيزيت. دونك باش نخدموا هذا مزيان نكوريجي نشوفوه. دونك نومبر دو سومين هو 52 ناقص 3 كتعطينا 49. نومبر دو جور دو طرافاي هو 49 مضروبه في 5.5. غنقصو منها لي جور ديال الفورماسيون مع لي جور ديال فيغي عطانا 232.5 جور. نومبر دو جور كونساكري اور فيزيت باغ سومين اللي هو 0.5 زائد 0.5 ديال لاندي مع جودي مع لو ميغودي مع لو سامدي ماتان هو 2 جور. دونك نومبر دو جور كونساكري او فيزيت باغ اون غناخدو ديك 232.5 غنقسم منها شحال ديك 2 جور راه غير في السيمانه. يعني شحال جاتها في العام؟ غناخدو 2 مضروبه في 49 كما كتلاحظوا هنا 2 مضروبه في 49 باش كتعطينا لي جور اور فيزيت باغ اون اللي هو 2 مضروبه في 49. دونك عطاتنا 134.5 جور كونساكري او فيزيت. دونك نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور باغ اون هو 134.5 كنضربوها 4 فيزيت اللي هو الفريكونس ديال لي فيزيت باغ جور. علاش؟
حيت كل نص نهار كاينين دو كليون اللي كتعني دو فيزيت، يعني نص نهار دو فيزيت ونص نهار لاخر دو فيزيت، هي 4 فيزيت باغ جور. دونك عطاتنا 538 فيزيت باغ اون باغ ان سول فوندور. دونك من بعد ما قرينا نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز، قرينا لي فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور بالنسبه للنومبر دو فيزيت باغ جور. دونك دابا غادي نخدمو بالنسبه ملي كيعطيونا لا دوغي دين فيزيت. دونك شنو كنديرو، ها هي لا دوغي دين فيزيت. دونك كما كتشوفو المعطيات عندنا هنا نومبر دو سومين باغ اون هو 52 كما عرفنا. Les commerciaux bénéficient chaque année de 5 semaines congé, 2 semaines formation, 1 semaine de salon. Ils travaillent du lundi au vendredi. كما كتلاحظوا راه نفس التمرين اللي درت قبيل، غير هنايا شنو زدت لكم نومبر دو كونساكري او فيزيت باغ جور اي 8 سوايع. يعني هنا حيدت لكم نومبر دو فيزيت باغ جور ودرت لكم نومبر دو كونساكري او فيزيت باغ جور اللي هو 8 سوايع. دونك لا ديغي دين فيزيت هي 45 مينوت. سواء شنو كدير باش كنلقاوها بالساعه، ديما كنحولوا للساعه، كنديروا 45 مينوت كنقسموه على 60، داكشي اللي خرجنا راه كيخرج لنا بالسوايع اللي هي 0.75 ساعه. دونك هنايا كيعطيونا النومبر ديال السوايع اللي كيخصوها لي كليون او لي فيزيت في النهار اللي هو 8 سوايع. هنايا راه حيدت لكم بحال حيدت لكم ديبلاسمون، حيدت لي غوبا، دونك بقات 8 سوايع. دونك من بعد ما حسبنا نومبر دو سومين، حسبنا نومبر دو جو كونساكري او فيزيت، دابا كنحسبو نومبر دي جو كونساكري او فيزيت. يعني حنا كيخدم في النهار 8 سوايع اللي هي ديال لي فيزيت، كنضربوها في نومبر دو جور باش يعطينا لي زور كونساكري او فيزيت باغ اون اللي هو 1408 ساعه. دونك ابخي شنو كنديرو، حنا عرفنا بلي هاد الفوندور هذا كيخدم 1408 ساعه بخصها غير لي فيزيت، وعندك لا دوغي ديال كل فيزيت هو 0.75. دونك الا بغينا نعرفو نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور باغ اون، كناخدو نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ اون مقسوم على لا دوغي دين فيزيت. هنايا راه خصني ندير 0.75. دونك 1408 مقسوم على 0.75 عطاتنا 1877.33 سوا 1877 فيزيت. دونك هادي بالنسبه ملي كيعطيونا ديريكت لي زور كونساكري او فيزيت باغ جور. دابا ملي كيعطيونا لي زور دو طرافاي باغ جور كيعطيونا ديال ترونسبور ديال لي غوب. دونك exemple 2 disponible 5 jours par semaine, dont un jour et demi est réservé au travail administratif. Sur 52 semaines par an, il bénéficie 4 semaines de congé, une semaine par semestre de formation et une semaine par trimestre pour les absents autorisés. Il travaille 10 heures par jour. يعني كيخدم 10 سوايع. هاد 10 سوايع راه ماشي كونساكري مع لي فيز، راه غير كيخدمها 10 سوايع. فهاد 10 سوايع قالك لو طون مويا كونساكري او ترونسبور باغ جور هو 2 زور. هنايا غير كتشوفوا هاد طون مويا كونساكري او ترونسبور كتعرفوا بلي هاد الساعتين هادي ما كيكونش مكونساكري مع لي كليون اولا مع لي فيزيت، يعني حنا خصنا نزيدو نقصوها من ديك 10 سوايع. وعندنا كذلك طون مويا كونساكري او غوبا دو ميدي هو ساعه ونص، يعني حتى هاد لي غوبا ديال الماكله يمكنش يكون كونساكري مع لي كليون، يعني شنو كنديرو كنقصوه. عندنا كذلك لا دوغي دي مويان دين فيزيت هو ساعه و30 مينوت سوا ساعه ونص. دونك هنايا نومبر دو سومين كونساكري راه ديجا حسبناهم 42 سومين، نومبر دو جور هو 147 جور. دابا الا بغينا نحسبو نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ جور، يعني كنديرو ديك لي زور دو طرافاي باغ جور اللي هو 10 سوايع كنقسم منه لي زور اللي ما كيكونش كونساكري مع لي فيزيت اللي هي 2 زائد 1.5 عطاتنا 6.5 اور. هذه هي اللي كيخدمها باغ جور كونساكري او فيزيت. دونك نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ اون هو 6.5 اللي هي باغ جور كنضربوها في نومبر دي جور اللي هو 147، دونك عطاتنا 955.5 اور. دونك نومبر دي فيزيت كناخدو نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ اون مقسوم على لا دوغي دين فيزيت
عطاتنا 637 فيزيت باغ اون باغ ان سول فوندور. دونك ندوزو اخر اكزومبل عندنا، قالك cette force de vente bénéficie de 4 semaines de congé par an, 2 semaines destinées aux réunions, 1 semaine par trimestre de formation. La durée moyenne de la visite est de 45 minutes. L'entreprise est en activité du lundi au vendredi, يعني كيخدموا 5 jours par semaine. Chaque commerçant a un parcours annuel de 15000 km à raison de 50 km ساعة. donc كل ساعة كيدير فيها 50 km. Il travaille 9 سوايع par jour dans 2 heures de repas et administratif. دوك هنايا زدت لكم هاد 15000 كيلومتر كيفاش كنديرو نحسبوها. دونك غنبداو بنومغ دو سومي كونساكري او فيزيت لي هو 52 ناقص 4 زائد 2 زائد 4 لحقاش عندنا 1 سومين باغ تريمستر اللي هي 4 سومين باغ اون، خرجت لنا 42 سومين. نومبر دو جور كونساكري او فيزيت باغ اون هو 42 مضروبة في 5 لحقاش ما عطاوناش شي ان جور كونساكري شي حاجة، عطاونا ديك شحال كيخدم في السيمانة. دونك 5 ايام، دونك 42 مضروبة في 5 عطاتنا 210. هنايا ردو معايا البال، غادي نقسمو هادشي حنايا، نقسمو نومبر دو طرافاي نومبر دي زور دو طرافاي باغ اون، ونقسمو نومبر دي زور دو غوبا مع ديال الكيلومتراج. دونك نومبر دي زور دو طرافاي باغ اون هو 210 مضروبة في 9 عطاتنا 1890 اور. نومبر دي زور دو غوبا اي ادمينستراتيف باغ اون هو 210 مضروبة في 2 لحقاش قالك دون 2 زور دو غوبا 420 ساعة. نومبر دي زور دو كيلومتراج باغ اون درنا 15000 مقسومة على 50 لحقاش كل 50 كيخسر فيها ساعة، وحنا عندنا 15000 كيلومتر. دونك شحال جات من ساعة؟ كنديرو 15000 مقسومة على 50 عطاتنا 300 ساعة. دونك نومبر دي زور كونساكري او فيزيت باغ اون هو 1890 اللي هو نومبر دي زور دو طرافاي كنقصو منه ديال لي غوبا مع ديال الكيلومتراج عطاتنا 1170 ساعة. دونك نومبر دي فيزيت هو 1170 مقسومة على 1.75. منين جاتنا 1.75 هي ساعة و 45 مينوت، ديك 45 مينوت قسمناها على 60 عطاتنا 0.75، زدناها لساعة عطاتنا 1.75 عطاتنا 668.57 سوا 669 فيزيت باغ اون باغ ان سول فوندور. دونك عندنا لا طاي اوبتيمال. هاد لا طاي اوبتيمال الا بغينا نحسبوها ضروري خصنا ندوزو من دوك لي ديجا حسبنا اللي هما لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز مع لي فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور. دونك عندنا اكزومبل هنا هو النومبر دو فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز، مثلا لقينا 3390 فيزيت، وفي نومبر دو فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور ملي حسبنا لقينا 669 فيزيت. دونك لا طاي اوبتيمال هي 3390 مقسوم على 669 عطاتنا 5.06 سوا 5 فوندور. اولا الا خرجتنا مثلا 5.67 راه كنديرو سوا 6 فوندور يعني كان ماجوري. دونك هاد لا طاي اوبتيمال الا بغينا نحسبوها ضروري خصنا نحسبو لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز كما شفنا في الاول، هادو لي فيزيت كي رياليز باغ لونتربريز. دونك هذا مثلا هو التوتال مع لي فيزيت كي رياليز باغ ان سول فوندور. دونك هادشي اللي كاين في لا طاي اوبتيمال. دونك باش تزيدو تفهمو نتوما بزاف رجعوا لي اكزرسيس مع لي فان فورماسيون اللي ديجا شرحت، ورا منهم غادي تفهموا من هاد الفيديو ان شاء الله، واي تمرين شفتو راه غادي تفهموه. دونك هادشي اللي كاين في لا طاي اوبتيمال. دونك حتى ندوز لكم الفيديو ديال لا ريمونيغاسيون كيفاش كتحسب ديال ان سول فوندور مع ديال ليكيب كوميرسيال.